كيفاش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. راني وليت لكم كومبرومي، وليت لكم لا فيديو اللي ندير فيها لونتروتيان تاعي تاع comment j'entretiens mon lave-vaisselle. Alors en premier, qu'est-ce que je dois faire? هنايا كيما راكم تشوفوا هنايا ندير لو غو دو غروسيل. لو غروسيل ماشي هذاك اللي نطيب اللي طيبوا فيه، لا إلي هنايا شغل خشين سبيسيال لاف فيسيل. دونك فيريفي فينالمون فيه الاخر لو سيل. دونك جو ريفيرم ما بواط. وهنايا سير لو فيلتر جو لو نيتواي ريغولارمون، ما نخليش حتى يبوشي لي لاف فيسيل. وعندي 3 نيفو. كاين هنايا اللي نحط فيهم لي كوفركل لي فير هنايا هنا كما راكم تشوفوا، و بليس تحتها لي زاسيات ولا الحوايج الكبار. واش عندي بوغ نيتوايي مون لافيسيل؟ انايا عندي نشري هذايا 2 زون نيتواياج لافيسيل. جو لو في اون فوا بار موا. كي تبدا لافيسيل تاعك يريح ريحه خانزه كيما نقولوا، ماشي خانزه مي شغل لي ريحه ديزاغريابل ان بو، ديري له هاد النيتواياج. واش ديري تبلاصي هنا، هاي لك، ها جو لو بلاص لا ولا لا كيما حبيتو. هنايا نحطو ا لونفير باسكو نفهمكم. هاوليك هدايا سي ان بابي مع السخانه لا شرط على يطير وحده، و لو برودوي سو بروباج في لافيسيل كاع. دونك جو لانستال، فوالا جو لانستال. جو فام مون لافيسيل، فوالا. نشعل لافيسيل هنايا، ندير 70 دوغري، هاي 2h20 ساعتين و20 دقيقة. اي جو مي هنايا ستارت اي جو فام مون لافيسيل. هاوليك انا عندي لافيسيل تاعي شحال قفلة حمراء من تحت في الارض، وباللي الي اون مارش راكو تسمعوا البروي. دونك لا نيتوايج يفا دوغي 2h20. كي يكمل لافيسيل جوست مع يكمل نوريكم كيفاش هذيك لافابا واحد الريحه يولي والدوزن تاعك امبيكابل. دونك فوالا هاوليك كي طفى هاد القفله الحمراء سيك لو لافيسيل او كمل. فوالا جو دي ا توت الور. كملوا لا فيديو كي يكمل راني نعاود نولي لكم ونوريكم لاسبي فينال وكيفاش تنقى لي لافيسيل. ا بليس البنات. وليت لكم هنايا شوفوا مازال 37 مينوت يتفور. شوفوا القرعه كيفاش غسل عندي، مازال 37 مينوت ويخلص. ديجا الريحه تاعها كي ندخل الكوزينه نشم. هذا مازال ما كملتش، نعاود نوري لكم في لافا. شوفوا البنات كيما قلت لكم لي بوين هذاك روج في الارض، هاي كملت لا ماشي. فوالا نحل لكم الباب تشوفوا. ها شوفوا كيفاش الريحه تاعها من الباب تاع الدخله. هاوليك هنايا كيما قلت لكم هذاك لو تروك نحاها سي فيت. نقدر نيتيليزيها نعمرها. دونك جو لو في فوا بار موا. وهنا البنات حبيت نكمل هاد لا فيديو نوري لكم هاد enfin c'est une petite brochure واش فيها يمدوها في كارفور. تلحقي لاكاس كاين بليزيور تروك. انا جي اشتي ديجا من عندهم بلان تروك. يمدوا لك هاد الكارني واشاك فوا ديري لي كورس يمدوا لك دي فينيات. دونك سا ديبون لي كورس تاع قد ما ديري لي كورس وتخلصي في لاكاس قد ما يمدوا لك لي فينيات. وديريهم هاد لي فينيات ديريهم هنايا وكي يكملوا باغ اكزومبل هاد لي دو بول لازم لهم 20 فينيات وتخلصيهم غير ب3. بون غير سي با غير باسكو لي كورس تاعك هما اللي تبرمت ديري لي فينيات. هاي لك انا شريت عندهم شحال من حاجه نوريلكم. شريت ديت مخايد، ديت لي بلاد، ديت بوتيس هذاك الكوفولي بوتيس. كنت ندير لي كورس ونعمر في الكارنيات. دوك ولاو بكري كانوا يمدوا لي فينيات بالبزاف، دوك ولا غير بلي كونطغوت. دونك انا عمرت ديجا هدايا. هاي هاملك لي فينيات كيفاش دايرين. لا بروشين فوا ندوز نعطي لهم 3 اورو نجيب هاد لو بلا يروح للفور فيه يدير 20 سنتيمتر. لو بلا فور 20 سنتيمتر.
وزدت هذا بصح مازال ما كملتوش. هذا شحال فيه toujours pareil. Il coûte 3 €. C'est un plat مدور تاع لي طارت وتاع درت لي فينيات. il me reste هنايا لازم 70 فينيات. هنا مازالوا لي 2 فينيات. لا بروشين فوا كي ندوز لا كاس نقضي ندوموند هو ا بارتير 10 € دو كورس. تعطي لهم يمدوا لك صديق تخلصي 10 € يعطوك لي فينيات. بصح قلت لكم هذه كانوا يمدوا بزاف ولاو كاع ما يمدوش بزاف لي فينيات. دونك ندي هدايا لو بلاغون. لو بلاغون كيفاش داير استناو تشوفوا شحال فيه سنتيمتر. هاوليك مولا طارت اون سيراميك 30 سنتيمتر والاخر 20 سنتيمتر. الاخر يلي ريكتونغ ماشي هو. كي نجيبهم يعني نوريهم لكم. قلت لكم انا ديجا شريت عليهم شحال من حاجه ندير لكم من فيديو عليهم. سي دي كارني يحطوهم في لاكاس ترفديهم والسلعه محطوطه في المغازا تشوفي واش كاين. يا شاك فوا تجوزي لاكاس tu de enfin en deux je demande à chaque fois des vignettes. donc j'ai demandé, j'ai acheté plein de choses au passé et وهاد الخطره جابوا هاد لي بلا. البنات جسبه عجبتكم بين لا فيسيل وهاد enfin juste un petit truc juste باش نوري لكم حاجه يعني ان تروك نوفو ماشي موالفين به. سي براتيك انا جو تروف باسكو شوف لو بري تاعو شحال كان يدير هاد لو بلا وكي ديري له هاد لي فينيات شحال يولي. فوالا كان يدير 28,95 ولا ب 3 40 فينيات. بون اون باراليل انا نخلصو باسكو نديرو لي كورس. فاصون لي كورس نديرهم او موان لي كورس نديرهم بالفايده. وهذا كان يدير 38,95 ولا ب 3. وكاين واحد اخرين نوري لكم هنايا. هذا باغ كونط كان يدير هذا سي لا كوكوت اون فونت. غاليين هاد لي كوكوت. كانت دير 239 ولا 99 ولازم لك غير 20 فينيات. مي لو بري il est un peu élevé. donc il y a plusieurs. شوفوا كيفاش كنبدا لكم من الاول. هاهم كيفاش مصور تحليه. دونك واش كاين اون بروميير كاين هاد لي avec la carte de fidélité. la carte de fidélité il faut تجوزيها يعطولك لي فينيات. donc il y a plusieurs plats. كاين هاد لي بول. كاين هاد لو بلا. هاد سي دي رامكان هادوما. هذا سي 2 رامكان هنايا وهنايا 2 بول وهنايا ان بلا مولا طارت وهنايا كاين بلا فور وهنا بلا فور برك لي ديمونسيون يتبدلوا. بلا كاين هنا بلا فور ثاني كاين 20 فوا 16. هذا الى ان بو بلو غران 26 فوا 20 وهذا سي لو بلو غران 34 فوا 26. انا واش ديت هذا 30 سنتيمتر دو ديامتر وديت 20 فوا 16. فوالا و جو بونس كو نزيد هدايا ندير لا سيري ونزيد هذا ومن بعد لا كان باسكو لوفر تسترمين ان جانفي. لكن كاين توجور لوفر ودرت لي كورس عطوني لي فينيت نكمل هادوما. باغ كونط لا كوكوت elle revient cher. je préfère نحط الدراهم تاعها في حاجه واحده اخرى سانسيرمون. البنات ان شاء الله عجبتكم هاد لا فيديو. j'espère vous retrouver très bientôt. je vous dis bon courage et à plus. بقاو على خير.